ويروح يعدي. هو لعيب الكوره اللي هو المهاري كده، انت حط له الكوره في رجله ومالكش دعوه، ولا تقول لي بقى بدني ولا يرجع يدافع ولا اصل اناني ولا اصل ان هو الفينش بتاعه. امال ليه الناس بتقعد تلوم على مجلس اداره الزمالك ان هو ما جددش لزيزو، وان زيزو ضاع من الزمالك، وان زيزو راح لما حضرتك بتتكلم على بزيره بالشكل ده، انت حضرتك دلوقتي بعد الفتره ديت ده افضل للزمالك؟ يعني الزمالك كان الافضل ان يجدد لزيزو ولا ان جاب بزيره؟ ده من كرم ربنا ان الزمالك ما جددش لزيزو. ده كان زمان الزمالك دلوقتي ما دخلش كان بينافس على الهبوط. لا مش قوي كده. لا وحياء وغلاوتك زي ما بقول لك يا عم. لا بص اسمعني بس. هو انت دلوقتي لما انت مش لاقي تاكل وهتدي الواحد 80 مليون، طب واللعيبه اللي حواليه؟ ايوه، ما هو ده الكلام اللي حسين لبيب قاله. بغض النظر انا بكلمك. هو دلوقتي لما راح بالضعف ده، بضعف المبلغ ده، كان هياخد 80 في الزمالك، خد اكتر منه في النادي الاهلي. غير العموله بتاعت ماليش دعوه، انا بكلمك على زيزو، ماليش دعوه لا ابوه ولا اخوه ولا حتى اللي هو الوكيل بتاعه اللي طلع وقال لك في اللاعب نفسه، واخد بالك؟ تمام. بص، ما هو مش هيضحي بنادي الزمالك الا لما عينه تشوف الفلوس بالقدر اللي هو ما يخلوش يفكر في نادي الزمالك تاني.